مرحبا، في الفيديو متاع اليوم باش نعملوا un petit challenge، باش نعطيكم 7 questions، 7 سؤالات، ونحبكم تجاوبوا عليهم في اقل من 3 سكوندات. السؤال الاولاني: تونس في انا قارة موجوده؟ افريقيا. شنو الالوان الموجودين في علم تونس؟ الاحمر والابيض. شنو هي العملة اللي يستعملوها في انجلترا؟ ال livre sterling. قداش عندنا من نهار في الجمعه؟ 7. 5 في 5 قداش؟ 25. في أنا بلاد موجودة tour Eiffel؟ واضحة، فرنسا. شنو هو أثقل حيوان في الأرض؟ والجواب هو الحوت الأزرق. ولهنا نتصور أنه الأغلبية جاوبوا بالصحيح، أما السؤال المطروح: شنو هي كانت ال question الرابعة؟ صعيب انك تتذكرها. الفيديو نتاع اليوم باش نفسر لك ال phénomène هذا. قبيليك كنت تجاوب على الاسئله، كنت تعيش في un stress temporaire، معناتها حالة ضغط نفسية مؤقته. وقت نبداو احنا sous stress، راهو مخنا يعطي l'illusion اللي هو قاعد يخدم 100%. اما فما حاجة مهمة برشا، اللي ثما partie ما عادش تخدم 100%، باش ما نقولش تطفى جمله، اللي هي تتسمى le cortex préfrontal. من الحاجات الموجودة في ال cortex préfrontal هي la mémoire à court terme، معناتها الذاكرة القصيره. وكي تطفى ال partie هذايا، تبعث انذار للمخ تقول له راهو لهنا ثم حاله انه ما عادش نجموا احنا نخمموا بال logique، ما عادش نجموا نخمموا بالمنطق. هذاك علاش قبيليك قلت لكم حاولوا تذكروا السؤال الرابع، ال mémoire نتاعنا القصيرة ما نجمش تتذكرها خاطر ما ركزتش عليها. ومع العلم انه كي يوفى stress، ال partie هذايا ترجع تخدم. واعز حاجة باش تنجم تحارب بها stress هي ال sport. وكالعاده، كان عجبتكم الفيديو ونفعتكم، ما تنساوش تعملوا j'aime و follow. كان معكم فيصل mentaliste.